شو بدك جيب لك معي؟ بدي لعبة إلها زدولتين. تنتين؟ ايه زدولتين. ام سامي حبيبتي، شو بدك جيب لك معي؟ بدي سلامتك يا روحي، بدي تروح ترجع بالسلامة يا ماما. مرحبا. مرحبا. اشتقت لي. محلك تشتاق لي. أنا دايما مشتاق لك. مشان هيك بدك تتركنا وتروح وتسافر على أوروبا. لازم اشترك بهالمباراة الأوروبية، ولازم صير بطل عالمي. سامي، أنا خايفة عليك من فريد. فريد ما له شي عندي، اللي حصل كان قضاء وقدر. بس أنت قتلت له خيه بالضرب القاضي وروحت له عينه، فكيف بدك إنه ما يأذيك؟ ليلى، اتركينا من هالموضوع. فكري بالنهار برجع فيه منتصر من بطولة العالم، وفكري بيوم زواجنا كمان. أنا خايفة عليك. وأنا بحبك. وأنا كمان. يا ليلى. ليلى، بحبك، انتبه على حالك. دورك اليوم بالتنظيف، شرف.